بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو لا سونتي بيبليك، الصحة العمومية. وهذا لا سونتي بيبليك موديول رايحين يقروه الطلبة في الشبه طبي. لا سونتي بيبليك رايحين نعرفوا اولا ب لا ديفينيسيون دو لا سونتي. لا ديفينيسيون دو لا سونتي وهي تعريف الصحة اللي هبطت من l'Organisation mondiale de la santé. Comme définition de la santé, تعريف الصحة est un état complet de bien-être physique, mental et social. يعني باش نكونوا صحة جيدة لازم نكونوا جسديا وذهنيا واجتماعيا نكونوا بصحة جيدة. Et ne consiste pas seulement en une absence d'une maladie ou d'infirmité. يعني ما تطلبش الا الانسان يكون مريض ولا عنده اعاقه باش نقولوا باللي السيد راهو لا سونتي تاعو ماهيش ملاحه. نو، لا سونتي تتبازي على ثلاثه حوايج. لا سونتي سي لو بيان انتر فيزيك مونتال اي سوسيال. هذه هي تعريف الصحه العموميه او الصحه. هي الحالة الكاملة من الرفاهية الجسدية والعقلية والاجتماعية، ولا تتضمن فقط من غياب المرض أو العجز. L'état de bonne santé et les besoins fondamentaux. باش نكونوا بصحة جيدة واش لازم يكون متوفر لنا؟ لازم تكون متوفرة لنا لا نيوتريسيونيل، التغذية. سانيتير، لازم تكون عندنا مرافق صحية. ليدوكاتيف، التعليمية. افكتيف، العاطفية. والسوسيو، الاجتماعية، لازم يكون مجتمع راقي ومتكامل. Définition de la santé publique, تعريف الصحة العمومية est la science de prévenir les maladies, de prolonger la vie et d'améliorer la santé et la vitalité mentale et physique des individus par le moyen d'une action collective préparée et visant à الصحة العمومية هي علم الوقاية من الأمراض وإطالة العمر وتحسين الصحة الحيوية والعقلية والبدنية للأفراد الجماعي الجاهز والهادف إلى assainir le milieu لتنظيف البيئة، lutter contre les maladies محاربة الأمراض، enseigner les règles d'hygiène personnelle تعليم قواعد النظافة الشخصية، organiser des services médicaux et infirmiers تنظيم الخدمات الطبية والتمريضية، mettre en œuvre des mesures sociales propres تنفيذ تدابير اجتماعية نظيفة، assure à chaque membre de la collectivité un niveau de vie compatible avec le maintien de la santé. يضمن لكل فرد من أفراد المجتمع مستوى معيشيا متوافقا مع الحفاظ على الصحة. Démarche de la santé publique. Une politique de la santé publique، هناك سياسة للصحة العمومية، سياسة للصحة، هي مجموعة الخيارات الاستراتيجية للسلطات العامة لاختيار مجالات التدخل. Un plan de santé publique، مخطط للصحة، هي مجموعة الأحكام المعتمدة لتنفيذ مشروع وتتضمن سلسلة من برامج العمل. Un programme de santé publique، برنامج الصحة، هي مجموعة متماسكة من الإجراءات لتحقيق أهداف محدودة. Une action de santé publique، الإجراء في مجال الصحة هو المكون التشغيلي لبرنامج ما ويتناسب مع أهداف البرنامج من خلال تحديد نمط معين من التدخل. وأخيرا la notion de soins de santé primaire, la protection maternelle et infantile et planification familiale، الصحة الأم والطفل وتنظيم الأسرة. la vaccination contre les maladies infectieuses، التلقيح ضد الأمراض المعدية.
la prévention des maladies infectieuses, الوقاية من الأمراض المعدية. fourniture de médicaments essentiels, توفير الأدوية الأساسية. le traitement des maladies, علاج الأمراض. base de soins de santé publique, la base de soins de la santé publique وهي la famille, العائلة، الخدمات الصحية، les services de santé. ensuite toute la communauté intervienne. بعدها يأتي دور المجتمع. هذا درس اليوم الصحة العمومية، تعريف الصحة وشروط الصحة ومخطط الصحة. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس. إن شاء الله في الأيام القادمة سيكون هناك دروس أخرى جيدة ومتنوعة. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.